لما يتكلم عن قضيه يعني سوريا، لما يتكلم انه بيوصل رساله ان في فئه من الكويتيين يدافعون عن الموقف السوري، هذا الفاجر اللي قاعد يقتل المسلمين. انا احب اوضح شغله. انت اليوم عبد الحميد لا تصور انك انت الموضوع طائفي، احنا ترى ما عندنا مشكله، الموضوع مو طائفي. الموضوع الاساسي انت يدرك مصالح تجاريه، مصنعك اللي بقبرص اللي قاعد تدخل السجاير سوريا بدون جمارك، بدون ضريبه جمركيه، موضوع تجاري، لا تصور انه موضوع طائفي، ولا تحاول تسقط هذا الخلاف، ولا تسقط هذا الخلاف في الكويت. انت عندك مشكله تجاريه في سوريا، لذلك قاعد تدافع عن النظام السوري، قاعد تطق قطر الحين لان صارت مشكله معاك مع اللي قاعد تشتغل معاه بالخيل، وقاعد وجهت حملتك على قطر. لا تصور ان دوافعك طائفيه. دكتور هذه المواضيع شخصيه دكتور، مو هو قاعد يصور ان الامور مو شخصيه، يعني ما نبي